شوفوا شوفوا الهدف تاع حجام، شوف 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 الطريقة كيفاه كانت مميزة. شوف هنا حجام بعد عاودت رجعت لهنا كما راكم تشوفون هنا، دخول من مازا، ترجع الحجام، حجام يضربها على طول على طول على طول على طول وعلى الطائر، على طول وعلى الطائر. الهدف الثالث صراحة أيت نوري أيضا قدم مردود روعة في وسط الميدان. لعب الحارس هذا ما فهم فيها والو، ما فهم فيها والو، ما فهم فيها والو. يلا اللي فاهم يفهموا، اللي راهو فاهم يفهموا. او المشكل راه متكتلين دفاعيا، المشكل زيمبابوي، منتخب زيمبابوي راهم متكتلين دفاعيا، لهذا اللي راه ما فهم فيها والو، يعني ما همش فاتحين اللعب، وقدر المنتخب الجزائري انه يسجل لهم ويضغط عليهم في منطقتهم. وما شاء الله على الاشبال هذه وهذو الاولاد الصغار، ما شاء الله ما شاء الله. شوف لنا، شوف شوف مميزة، assist من عند اللاعب تاع منتخب زيمبابوي. هنايا مازا كل الحلول ما شاء الله، وهنايا حجام معروف يعني معروف برجل اليسرى نتاعو ما شاء الله ما شاء الله. كش ما واحد حس برياض محرز، بغياب رياض محرز ما كانش.